الرحمن سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحانه. وكفى بالله حسيبا. وكان أمر الله قدرا وكفى بالله حسيبا. وكان الله بكل شيء عليما.
شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. سبحان الله. يا سبحان الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وكان بالمؤمنين رحيما. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا وكفى بالله وكيلا بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها
ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. ما شاء الله.